مبسوطة وليه لطفيه؟ مبسوطة ماشي. يعني لو سمعتي كلام ابو قاسم مو كان احسن لك يا مو؟ عم تتمسخري علي وليه؟ لا يا مو، بس يعني انت مالك قد ابو شهاب، واخوان عصام ما بيتخلوا عنه حتى لو كان في مشاكل مع ابوه. بقى شو قلتي يا مو؟ خلينا نخلص بقى. اصلا انت هذا اللي بدك اياه، لكان انا كل شيء عم ساويه مشانك يا اكاله نكره، وانت ما بدك اياه يرجع على الحبس. وحياة عينك لرجعه على الحبس وبتشوفيه. ها. والله لطفية معها حق، أنا مالي قد العكيد. يبعت لك حمى يا فريال، شو كان صار لك لو قلتي له إنه أنا موافقة أتنازل عن الشكوى؟ بس هذا أبو جودة دباره عندي، ما له شاطر إلا يقول والله لخلي لك إياه يضخضخ بالحبوس وعلى هبش بهالمصاري.